يا سيدي هذا الفيديو اذا بجيب 10000 like لكم مني هديه محرزه وثقيله. يعني شو ممكن تعمل 10 دولار معك بوقفات العيد وبالنص الفرقان وبنص الزحمات؟ تشتري فيها فروجه، الفروج غليان، تروح لعند الحلاق مشان تحلق فيها ما راح يستقبلك لانه عنده زحمة ومفكر حاله وزير، او تعطيها عيديه لابنك ما راح يرضى فيها، بده اكثر من هيك. شو بدك عيديه انت اذا من ابوك؟ 200 دولار. بدك 200 دولار؟ طلع بده 200 دولار، لهيك انا ب 10 دولار راح اخليكم تشتروا لبس ثقيل. على الفيس ولا تشيلونا هلا؟ ما بشيلك، لا يا بحطك. انا صور لكم كل يوم بشوف. صح، هلا لازم تدخلوا معنا اعطيكم نسبه. مصاري. بدنا لك اعلان. بدكم مصاري على الاعلان؟ ايه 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 اعلان. طب شو بتتوقعوا يجيب لايكات هالفيديو؟ 10000. يا سيدي 50000 like. يا سيدي هذا الفيديو اذا بجيب 10000 like لكم مني هديه محرزه وثقيله، وهلا راح اخذ رقمك مشان اذا جبنا 10000 like اعطيكم اياها. 0989. يعني صالة كافالو رح تخرب الدنيا بمدينة حلب، معقول في هيك اسعار وبموسم عيد وبوقفات عيد ب 10 دولار صار فيك تاخذ بنطلون ثقيل، وفي تشكيله رائعة من الالبسة الرجاليه وعروضات صادمه كله اجنبي وثقيل وبضايع وماركات. ولحتى اعرفكم على التفاصيل ابعث الفيديو لرفيقك على السريع ولحق حالك ومشوا معي. يعني صالة كافالو بده يخلي كل الشعب يلبس باسعار صادمه. اول شيء بدون مقدمات، اي بنطلون جينز موجود بالمحل رح تاخذوه ب 10 دولار، ماركات جوكر وكلاريون وكثير ماركات ثانية، وكمان بنطلونات الجوخ والكتان كلهم ب 10 دولار بس. والبلوز الوطنية عند كافالو صارت بسعر الأجنبي، في تشكيلة كتير كبيرة من البلوز الوطنية النوعية الثقيلة والبلوز الأجنبية الماركات الثقيلة والمعروفة، صاروا أسعارهم بين ال 15 وال 20 دولار بس. والنصية الأجنبية الثقيلة ماركة توني مونتانا عليها حسم 60%. وال new collection الجواكيت التركية الثقيلة جدا صار سعرهم بكتير موديلات وكتير ألوان 40 دولار. والجاكيت النص مانطو السبور النوعية الثقيلة ماركة أوكنس صار سعره 40 دولار وفي منه كتير ألوان. يعني إيش هاد الجاكيت الأجنبي الثقيل بكتير موديلات وكتير ألوان صار ب 20 دولار بس. والباط التركية الثقيلة ماركة جروب الشهيرة صار سعره 35 دولار بس. والحذاء التركي الجلد الطبيعي ماركة USK صار ب 40 دولار. ولا تنسوا تتابعوا صفحة كافالو لحتى تشوفوا العروض وتشوفوا كل شيء جديد. وعنوان صالة كافالو بحلب بالفرقان من دوار الشرطة باتجاه دوار جامع العباس على طرف اليمين جنب سمايل كيتس. ولحقوا حالكم ب 10 دولار عروضات صادمة، قرب العيد، 10000 like مشان هالولاد الحلوين ومشوا معي.